السلام عليكم خوتي مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريقه كيفاش كيمشيو الكونطات ديال الشرق الاوسط الدراري، ويقدر اي سيرفر، ماشي بالضروره الشرق الاوسط، ولكن الاغلبيه تقدر توقع هذه القضيه بالنسبه للشرق الاوسط الدراري سيرفر مينا. المهم على حساب يعني خص يكون يعني الشخص الضحيه خص يكون انه قريب منك، اولا كيتعامل معاك ولا شي حاجه، ولا انت يعني الا كنتي انت اللي غيمشي لك الكونت كتكون انت هاد الشخص قريب منك وهذا كيكون هو فاهم عليك بزاف ديال الحوايج وانت يعني كتثق فيه وهذا. المهم وكيكون حاسدك على الكونت ديالك وهذا، حيت كاين بعض الناس اللي ما كتبانش لك النوايا ديالو، حتى كدوز مده اش كتلقاه راه. وحنا كاع دزنا من هادشي الدراري، كاع كنا تنقراو هذا كيوقعوا لينا بحال هاد المسائل هادي. كاينين بعض الناس كتثق فيهم هادو من بعد كيغدروك. المهم الخوت غادي نوريكم الطريقه كيفاش كتم الخوت باش تحضيو راسكم يعني، وكنتمنى انكم ما تستخدموهاش ضد يعني لاباطياتكم ولا هذا، وانما هاد الطريقه حاولوا انكم يعني تردوا البال الدراري وصافي. المهم ونصيحه يعني انك حاول انك الكونت ديالك تحلو من التليفون ديالك ولا من البيسي ديالك، ما تحلو من حتى شي بيسي اخر ولا شي تليفون اخر ديال شي شخص، لان ما كتعرفش الدراري كيفاش كيفكر وهذا. المهم الخوت ما نطولش عليكم بزاف، اول حاجه ما تنساوش ليا واحد الابوني الدراري الله يعزكم، واحد اللايك وفرقعوا لي لي لايك الدراري وش كومونتير زوين الدراري، وما تنساوش بارطاجيو الدراري الفيديو باش كاع بنادم كلشي يعرف وكلشي ما يبقاوش يمشيو لهم كونطاج، ترى كنشوف بزاف الدراري يمشيو لهم كونطاج الدراري. المهم بيس ليكم على الدعم ديالكم الاسطوري الدراري، وكنتمنى نوصلوا ل 3000 ابوني الدراري ونقدروا عليها ان شاء الله، علاش لا. المهم الدراري غادي ندوز لكم الطريقه وما غاديش نطول عليكم بزاف. حاجه اخرى ما تنساوش في لي كومونتير قولوا لي كي جاكم هذا السكين هذا ديال الفاير باس، صراحه انا جاني اسطوري الدراري، شي حاجه هربانه. لاول مره كنشوف يعني كيبان لك في السكين ان بحال فيه جوج ديال الوجوه الدراري، هانتوما كما كتشوفوا يعني شي حاجه رهيبه الدراري. المهم نمشيو دابا للشرح الدراري بطريقه سهله. هانتوما غنخرجوا غنوريكم واحد لابليكاسيون هي اللي فيها كلشي هادشي الدراري. ها هي لابليكاسيون الدراري هي هادي فلاش كي. هانتوما نعاودو نرجعو فلاش كي لوغر، فلاش كي لوغر الدراري. كدير المود باس، كنظن انا هو هذا المود باس، ما عقلتش واش هو هذا ولا لا، هو هذا الدراري. كدير كلوز، كدير اكتيفيت بحال خاصك تاكتيفي شي لعيبات هنا الدراري، كدير بحال هكا كتاكتيفي. ها هي كتاكتيفي الكلافي، كدير هنا تاني اكتيفيت. ها هي ما خص تكون حتى حاجه ديزاكتيفي. كدير هكا، كيطلعوا لك سيزي لو كود داباغاي بور كونتيني. هنا تقدر دير غير البصمه صافي. الا ما كانش عندك البصمه راك كتكون تدير المود باس ديال التليفون ديالك صافي. كتخرج من هنا الدراري كتمشي، سمحوا لي، كتمشي مثلا نديرو حنا فيسبوك لايت الدراري بحال هكا. مثلا انت عطيتي التليفون، دابا انا غنخدم على انه انت هو اللي بغيتي دي كونت يعني، بحال صاحبك هو الضحيه، هنا مثال وصافي. كتجي لهنا الدراري مثلا كتبتي في الجيميل، في هنا الجيميل درتي مثلا نديرو هنا ماتريكس نقطة إيت. نتوما عارفين راه كدير جيميل وهذا، صاحبك راه على نيتو غيدير جيميل ولا انت. كتجي لهنا الدراري مثلا واحد جوج ثلاثة وكدير لوغين. شوفوا شنو كيوقع الدراري ملي كنرجعوا لهاديك لابليكاسيون الدراري. نتوما غادي نحاولوا نرجعوا. كتدير هكا. نتوما الدراري كما كتشوفوا فيسبوك لايت عطانا اشنو كتبنا ماتريكسيات الدراري، يعني ايزي ويزي تقدر انك دي جيميل، دير الجيميل ديالو والمود باس بكل بساطه، وانت ديتي ليه كون زاهي. نتوما عارفين يعني اغلبيه كيكونوا كيشوبيو هذا. المهم هاد الطريقه الدراري انا غير تعليميه الدراري، ماشي كنعلمكم كيفاش ديروا لي كونت، وانما باش تحضيو راسكم الدراري. وإلا شي واحد دار لك الكونت تقدر ترجعو بهاد الطريقه، يعني تقول لي ادخل بالكونت وكذا، دير راسك تما في راسك ما يتعاود، وديري الكونت ديالو وهكا بزاف منو غيرجع لك الكونت ديالك. المهم الطريقه يعني الصراحه انا وريتها لكم على ود، لانه كنعرف الدراري كيقول لي عطيني تليفونك ندخل به فري فاير ولا عطيني كذا. واحد على نيتو كيدخل كيصدق تيمشي للكونت تيقول لك مشى ليا الكونت مع شكون داري، وراه هذاك صاحبك راه هو اللي دارك الكونت. وما الدراري ما نطولش عليكم بزاف،
هاد الطريقه هانتوما باش تعرفوا لابليكاسيون منين جبتها. من هنا الدراري، ها هي هنايا الدراري كدير فلاش، هانتوما فلاش ها هي، وكدير كي لوجر. هي هادي الدراري، ها هي لابليكاسيون، غنحطها لكم في الوصف الدراري. هي هادي كدير لها اوفرير الدراري، وكيطلبوا منك واحد الكود بين كتدخلو كما وريتكم في الاول. نتوما في الاول ما غادي يكون لا كود بين لا والو، ولكن نتوما غديروا كود بين غتصايبوه باش غتوليو تدخلوا به. يعني حتى شي واحد ما يقدر يدخل لهاد لابليكاسيون من غيرك انت، يعني ما كاينش اللي غيشك فيك. يعني انك مثلا ضربتي شي كونت ولا شي واحد تيدخل كيكتب له هذا، اجا بغى يدخل لهاد لابليكاسيون غيسحاب ليه غير شي ابليكاسيون ديال التصاور ولا كتخزن فيها لي دوني ولا شي حاجه، ما غيدي ما يجي. وتقدر كاع تخفيها وما يشوفهاش وصافي كتتم العمليه بنجاح. ملي كتسالي الدراري كتبغي تبدل مثلا الكلافي، كتجي لهنايا باش انها ما تبقاش ديك الكلافي تخزن المعلومات ديالك نتايا. كتجي لهاد البلاصه، كتمشي لي زابليكاسيون هنايا، كتدخل هي هادي الدراري، كتمشي كدير لها فورس لاغي بحال هكا، كتحيدها وكتمشي دير لوتوريزاسيون. هنا كتشوف شنو هما الحوايج اللي صافي. كتمشي لهنا للكلافي الدراري، لافيشاج يمكن. المهم كتمشي الدراري للكلافي، انا ما بقيتش عاقل مزيان فين كاينه بالضبط. كتمشي للكلافي الدراري وكتعاود تحيد هذاك الشيء. صافي هذا هو البلان. كتحيد هذيك الكلافي باش انك ترجع تخدم بها عاديه. هانتوما انا غادي نوريكم مثلا نديرو مثلا لي ميساج بحال هكا، بحال بغينا نكتبو زعما شي ميساج ولا هدا. دونك انا ميمكنش لك تكتب هنايا مثلا. هادي هي الكلافي، يمكن صافي عرفت. كتجي لهنا الدراري بلاتي، كتجي لهنا ها هي هنايا وكتبدل. كتجي لهاد البلاصه بلاتي. المهم هنايا الدراري كتدخل لهاد البلاصه وكتبدل، كتحيد هذيك سميتها كتحيد هذيك الكلافي اللي كنا ورينا، وكدير الكلافي اللي كانت قديمه. بلاتي ها هي رشة قبيله هنايا. دونك كاينه هادي وكتختار بحال هكا. مثلا انت كتختار هادي كترجع لك الكلافي. اصلا انا فاش درت فورس لاغي يعني انني درت لها اغيتي ديك لابليكاسيون صافي كترجع الكلافي اوتوماتيكمون. اون فوا دير لها اغيتي كترجع الكلافي اوتوماتيكمون. صافي كتبقى لك لابليكاسيون وقت ما بغيتي تخدمها تخدمها. وهذا هو الفيديو ديال اليوم الدراري. ما تنساوش الخوت كما قلت لكم بارطاجيو الدراري، ولا بغيتو نبقى نحط لكم بحال هادشي مرحبا. وان شاء الله من هنا للقدام غنحاول نبدا ندبر لي كونت ونبقى نحط لكم لي كونت الدراري ديال السيرفر تايلاندي ولا الاوروبي ولا الامريكي اللي بغيتو الدراري مرحبا. غير هو بغيتكم الدراري يعني تعاونونا نطلعوا هاد القناه الدراري. بغيت نشوف شي دعم اسطوري الدراري باش انني نتحمس وانا نبقى نحط لكم بحال هادشي. ان شاء الله نبدا نوريكم كيفاش تاخذوا كونطات في سيرفرات اخرين. المهم بزاف ديال الحوايج ان شاء الله من هنا للقدام. وتهلاو ليا في راسكم الدراري وبيس ليكم. نشوفكم فيديو جاي ان شاء الله.